دايرة حفلة داليا. اكيد تعلمي انت يا داليا انا وش درت على سبتك في محنتك، ساندتك ولا ما ساندتكش؟ درتي لي اللي ما يداش، درتي انت معايا اختي ما اكتر. كانش انا وحده تقدر تدي بلاصتك يا داليا، صح؟ غابني الحال، غابني الحال. ما نتخممش انه نقدر نشوفك مع واحدة اخرى. كيما كنتي انت تغيري عليا كي انا غيرت عليك. عبالي داليا حاجة انت كي اختي. عبالك بلي شفتي واش تقولي لي انه غضبتك ولا تقوليهم لي كل نقبلهم. شفتي تعاركي معايا نقبلهم parce que اختي الكبيره. عبالك مليح بلي كنتي تبخسيني تعاركي معايا نقبل. عمري ما قدرت حتى اني نقول لك كلمة معايا، بس عشان انا نحبك، انا نحبك. حتى انا صح. نحبك يا داليا، حتى انا نحبك، بس تمنيتك انك انت اللي تسانديني في محنتي، تمنيتك انت اللي تمسحي لي دموعي يا داليا. انت كنت محتاجاتك صح يا داليا معايا، كنت صح عماكي مع محتاجاتك. l'anniversaire تاعي الناس تشطح وانا ناس في les vidéos تاعك ونشوف فيك قاعدة جنب روحي في الشوكة ونقول يا ريت نهار ده كنت انا معاها، يا ريت نهار ده انا محمدها. عجبتك يا داليا مع البراينية الناس، واحنا بعاد على بعضنا نحن.